اوقاتكم. اليوم طبختنا هي الششبرك. للششبرك بدنا لحمة ناعمة، كزبرة خضراء، بصلة وحدة، ملح، فلفل. للعجين بدنا كاستين طحين، زيت وملح. للبن بدنا كيلو لبن، نشا، حليب وملح. على التحضير انا خلطتهم مع بعض، حاتركهم على جنب. بعمل عجينة الششبرك. هلا بحط الكاسين الطحين، رشة ملح، شوية زيت، وريحها نص ساعة. هلا عامل كم وحدة فرجيكم تعملوها بدون قالب. هلا عندي هالكاسة الصغيرة بدي اعملها هيك. كتير سهلة. هلا هيك مسكرة مثل السمبوسة. وبرجع بعملها بالعكس، بتصير تقريبا نفس ما بيساوي الواحد بالقالب. هلا هيك عملتهم، هدول اللي عملتهم على ايدي بدون قالب، تقريبا بيشبهون بس شوي اكبر. هلا هيك خلطت اللبن، حطيته على الغاز، حطيت له معلقة ملح، حطيت له حليب بيعطي طعمة طيبة للبن. ضل احرك باللبن ليغلي.